مساء الخير سادة المشاهدين، أهلا وسهلا بكم جميعا في تلفزيون العربي والمغاربي من مدينة مونتريال. نرحب بالجميع، نرحب بكل الجاليات العربية والمغاربية. أهلا وسهلا فيكم على قناة إيسي التلفزيونية والعالمية. أولا في بداية ومطلع هذا البرنامج العربي والمغاربي أريد أن أشكر كل اللي شاركوا في هذه المسابقة، مسابقة أجمل صورة لطفل أو طفلة لسنة 2020. اللي تحصلوا على الجوائز هم 3 مثل ما وعدناهم. هم كل من أزار همامي عندها 57 صوت، 57 صوت عنده أزار همامي، وتحصل وفاز بالجائزة الأولى بقيمة $500 كندي. أما الجائزة الثانية حصلت عليها أخته اللي اسمها ساندرا همامي، حصلت على $200 كندي. بعثنا لهم بتحويلة مالية إلى تونس، هم من تونس، هم أبناء وبنت أختنا العزيزة، وكذلك المذيعة والإعلامية السيدة مشيشي، اللي إن شاء الله تكون قريبا في مدينة مونريال. قالوا لهم ألف مبروك، وصلتهم هذه الحوالة البريدية بقيمة 1,420 دينار تونسي. وأمهم مشكورة، شرت لهم العديد من الهدايا. يعني نعرضوا هذا الفيديو اللي هم يحيوا قناة إيسي والتلفزيون العربي اللي قدم هذه الهدية. أما الهدية الثالثة كانت من نصيب ليديا العقربي، $100 من مونريال. ألف مبروك ليديا، وكذلك هي وصلها هذا المبلغ. ضيفنا هذا اليوم سادة المشاهدين، مثل ما أنتم عارفين في هذا الوقت بالذات هو وقت شراء أو بيع المنازل والعقارات بصفة عامة. اليوم استضفنا الخبير والمتخصص في هذا المجال، هو السيد عرفات بالعاتق. السيد عرفات بالعاتق هو أجون إيموبيليي بيرفورمانس في ريماكس بيرفورمانس بإيل دي سور. سيقدم لنا نصيحة، لقاء خاص أجريناه وسنعيد هذا اللقاء مرة أخرى في هذا البرنامج التلفزيوني، لأن هذا هو وقت بيع وشراء المنازل وكل العقارات إن كانت عمارات أو غيرها. سيقدم لكم العديد والعديد من النصائح مهمة جدا إذا عندكم مشروع باش تشتريوا منازل أو عقارات في هذا الوقت بالذات بداية السنة 2021. وننهي البرنامج ببعض المنوعات الغنائية العربية. سادة المشاهدين، هذا البرنامج دائما برعاية جريدة المشرق والمغرب بمدينة مونتريال، ويبث لكم على القنوات التالية والمواعيد التالية. لكم منا أحلى تحية، وقفة إعلانية سادة المشاهدين، ثم عودة معكم. سادة المشاهدين، مساء الخير. مثل ما عودناكم كل أسبوع حلقة جديدة، ضيف جديد، وكذلك قصة جديدة، أو ربما إن نحكوا مع رجال الأعمال بالطبع نصائح جديدة. مثل ما أنتم عارفين احنا حاليا في موسم، هذا الموسم بالذات في هذه الفترة بيع وشراء البيوت والشركات والعمارات، كل ما هو بيع وشراء بالنسبة لموبيلي. لأن هذا الموسم الناس تبدأ تفكر
راح الشتوية، راح الثلج، يفكروا اللي الناس اللي قاعدين في مخهم يحبوا يشريوا ويخرجوا يعني من الأجار اللي هم عايشين فيه، وقرروا وعندهم الإمكانيات الكافية باش يبدأوا في مشروع شراء بيت. أنا يسعدني اليوم أن ألتقي مع صديق هو يعني عمر طويل، نعرفوه من شي مدة، من تونس الخضراء، السيد عرفات بالعاتق. السيد عرفات، مرحبا بك. مساء الخير. اهلا وسهلا. كيف صحتك؟ لاباس. سي السكري ديما نشوفوك بلو جون؟ احكي لنا. ترافايي سا روندر جون. كيف كنتي؟ ديما تخدم اللي نعرفك. نعم نعم. وما شاء الله تاخذ دي فاكونس وي لازم. خدمتنا يلزمها راحة البال، خاطر يا دي بيريود كيما نقولوا يبداو تري زيكزيجونت كيما توا الشتاء، الخريف والشتاء معروفين في الإيموبيليي في كندا. نعم. اللي سا سوربرون بوكو دو جون اللي يصايبوا في الخدمة في الصيف، الوغ كو في الصيف العباد تاخذ فاكونس، فما الفاكونس دو لا كونستركسيون، دونك العباد تعمل لوغ شوا بلوس في انتر لو برانتون اي ليفير باش ينقلوا في البروميي جويي ولا جوان ولا بيريود استيفال. معناها عرفات بالعاتق هذه، انا بصراحه انا كتونسي مثلك اول مره باش نسمع بها اللقب بالعاتق. اصلكم منين استاذ؟ الاصل الوغ الوالد اصله من تبرسق. نعم. مولود غاديكا، وعاش ملي عمره 11 سنه في تونس مع اخواته ملي توفاو عائلته، معناها توفاو ام وبوه. نعم. فوالا دونك كلمه هذه العاتق شو معناتها العاتق؟ العاتق الوغ عندها ان سينيفيكاسيون من اللي سمعت من العائله اللي فما لاريير غران بير او فيت كان راجل طيب، راجل كبير يشري العبيد ويعتقهم، دونك سموه العاتق. العاتق فوالا شيء جميل. ومن بعد افيك لو طون ما نعرفش ولات بالعاتق. نعم. زادوها كلمه بالعاتق ولات. نعم. فوالا نعم. دونك سي سا. الاخ عرفات، انتم فوزات ان اجون ايموبيلي بور ريماكس اوت بيرفورمانس. هذه بعتقد اكبر الشركات اللي متواجده في العالم حتى اصلا. صحيح، هي موجوده في برشا بلدان في العالم. نعم. ودايوغ فما ريماكس انترناسيونال موجوده في تونس، موجوده في المغرب. هوني اوني لي بروميي كورتيي معناها اجونس دو كورتاج ايموبيليي في الكندا، لونسومبل دو كندا، وفي حتى من القاره الامريكيه معناها في الامريك دو نور. وعندها ستركتور ايفيدامون كبيره. نعم. معناها ريماكس عندها ان سيت بيرسونيل نتاع سيت ويب، يعني اسمها معروف جدا. اسمها معروف بالنسبه لبقيه الستركتور نتاعها اللي تري سي اون دي بلو بيرفورمانت. يعني هو هذا السبب اللي خلاك اخترت باش تخدم مع ريماكس؟ فما هذا السبب الاولاني، انا عندي صحابي كان مولا لاجونس اللي نخدم فيها توا معناها صديق. وقت قبل ما نبدا انا كملت مون ادمينستراسيون باك اون ادمينستراسيون دي زافير، ووقتها كيفاش معناها بديت الخدمه في ماركتينغ، وبديت دونك هو il m'a approché مع لاسوسيي نتاعي الاكtuel اللي هو توا مسيو غراندان. نعم. دونك il m'a approché باش نبدا معاهم في الخدمه نتاع ليموبيليي. دونك يلزمني نمشي نقرا وقتها بعد ما كملت البكالوريا نتاعي. دونك خدمت قريت في j'ai fait mes études en immobilier في الكوليج immobilier du Grand Montréal. الدبلوم نتاعك جاي من الكوليج immobilier du Grand Montréal. قداش تطلب دراسة؟ الوقت اللي أنا بديت فيه en 2003 كنا 3 شهور انتنسيف. وتوا قداش توا يظهر entre 6 mois et 1 an. نعم نعم. Donc ça là parce que زادوا d'autres choses في البروغرام. C'est pour la protection du consommateur au fait que on fait des formations continues à chaque année. نعم. متحصل على الدبلومات اللي قاعدين نشوفوا فيهم حاليا في التلفزيون، تحصلت على هالدبلوم اللي اي بالطبيعه. نعم بالطبيعة. نعم. سؤالي الثاني هو احنا حاليا في الموسم، يعني في قمة الموسم نتاع البيع والشراء. سي فري صحيح. يعني بعد ما يروح الثلج ouais. ويتحسن شوية الطقس، العباد تولي تفكر أكثر باش يشريوا دار. شنو هي الحاجات الضرورية اللي تنصح الناس اللي يشاهدوا فينا اللي ساكنين في ديزابورتمون وقاعدين يفكروا باش يدخلوا في مرحلة أخرى وهو شريان دار؟
هو اوفيت العباد اللي توا ناويه باش تنقل في الموسم اللي باش يدخل معناها في الربيع ولا في الصيف نعم. ديجا يسون سور لو مارشي وقاعدين يلوجوا نعم. معناها اون جينيرال ما يقعدوش يستناو حتى يتنحى الثلج باش يبداو يعملوا لو ماغازيناج بور لي بروبريتي نعم. دونك سي ديجا on est en pleine période active de recherche de propriété. نعم. كيفاش يجيك الزبون يتصل بيك او انتم عندكم لي سيت سبيسيال باش الناس يبدو بالخطوه الاولى يتصلوا مثلا بالسيد عرفات او باكس او بايكراك؟ او فيت وقت اللي مثلا بون اون فوا اسمك تولي معروف في ليموبيليي اون فا دير وقت اللي يجيوك دي سير معروف دي بوش اوغي برشا ساعه هذاك لي ريفيرونس اون فا دير مثلا انت عندك صديق عنده صديق انسي سويت تقول له انا نعرف صاحبي شري مع فلان مثلا عنده كيفاش نقولوها معناها بون بيع دارو مع فلان دونك وساتيسفي بالمعامله دونك فما جانب كبير وعندك احنا نعملوا ياسر بوبليسيتي في الجرايد نعملوا بوبليسيتي سور لي ريزو انترنت دونك اذا كان عندي اون بروبريتي افيشي دونك العباد تطلب لي ايفيدامون باش تجي تفيزي فيزيتي دونك يتعرفوا عليك تولي فما صداقه فما علاقات بيان سور عمل زاد كيف وتبدا القصه في موضوع مشروع شراء بيت فوالا الور وقت يجيك الكليون قدامك شنو هي الاشياء الضروريه اللي يلزم يجيبهم معاه؟ قبل كل شيء كي نحكي مع كليون مثلا باش يشري اكزومبل on parle des acheteurs actuellement donc يلزم نسالوا على السيتواسيون تاعو فينانسيير وعلى خدمته اذا كان يخدم ما يخدمش اذا كان ريزيدون نون ريزيدون خاطر عندي برشا دي acheteurs نون ريزيدون يعيشوا في بلدان عربيه بالطبيعه يحبوا يشريوا لهنا en tant qu'investisseur ماهمش ريزيدون مي en tant qu'investisseur donc الاشخاص هذوما كل واحد عنده الخصوصيات نتاعو كل واحد الكان تاعو كل واحد الخصوصيات تاعو دونك وقتها نوليو جيتابلي ديجا البروفيل تاع الكليون شنو هو ناوي شنو هو لوبجيكتيف نتاعو ونحطو ان كونتاكت تو سويت افيك مي كونتاكت ايبوتيكير اللي هما باش يسهلوا له التسهيلات في البنوك معناها باش يشوفوا السيتواسيون فينانسيير ويعطيوه الفينانسمون اون فادير دونك يعني نعملوا اون بريكاليفيكاسيون قبل كل شيء. اوكي اول حاجه تسالوا قداش وين يخدم ما يخدمش اسكو هو الشخص هذا يقدر يشري بيت ام لا اسكو عنده الامكانيه الكافيه باش نجم يشري بيت ولا لا اكزاكتومون وبعدها تمر للمرحله الثانيه هي لا كومباني كي فا فينانسي لا بانك ولا نعم دونك نحطو ان كونتاكت مع العلاقات نتاعي باش يعمل الفينانسمون pour préqualification on va dire يشوف يعمل une étude على السالير وعلى لي ريفونو وعلى اش عنده كم كابيتال واش عنده كيما مثلا ديغيير فما دي سي شاكا il est différent واش عنده كم ليكيديتي وشنو ينجم يشري بالبيدجي هذاك يعمل له كيما نقولوا تشخيص الحاله نتاعو كل واحد عنده حاله خاصه نتاعو كل واحد عنده على حسب البيدجي فهمت علي وافيك سولون لو بيدجي نشوفوا وين نجم يشري بعدين يرجع يحكي معايا يقول لي فوالا عندي البريكاليفيكاسيون انا بطبيعتي تجيني الكوبي من البريكاليفيكاسيون من عند الكورتير ونبداو نشوفوا سولون لي بوزوان نتاعو اسكو حاجته بان شامبر دو شامبر اون ميزون ان دوبلكس ان ايموبل ا ريفونو بيسين نو بون اذا كان تفاصيل بعد يجي ولا كراج نو با د كراج فما حاجات ينجموا وبعدها توريه انت يعني العديد من البيوت كي يجيك لهنا سير الكمبيوتر كذا وكذا وبعدين تاخذوا موعد مع صاحب السيدة اللي باش يبيع فوالا انا بعد نعمل له الريشيرش بيان سور المرحله اللي تصير من بعد ولي انا نتكلف بالاقتراحات شنو هو حسب ما فما في المارشي حسب لي سيكتور اللي هو يلوج عليهم دونك نعمل الريشيرش نتاعي نبعث له جو فين سيليكسيون نبعث الباركوريال هو ولا مرته مع بعضهم جينيرالمون سي دي كوبل يبدا حتى عبد وحده سا ديبون دو بروفيل قداش عندي ان كليون او دو دي انفستيسور سا بو 2 3 دونك نبعث لهم باغ شنو هو موجود على المارشي شنو هو سولون لور بوزوان واذا كان هما يزيدوا يعملوا ان تري من شيرتهم ويقولوا لي وقتاش يصير ديسپونيبل باش نعملوا لي فيزيت ونمشيو نعملوا لي فيزيت. باهي وصلتوا للفيزيت فتح لكم الباب صاحب البيت اللي باش يبيع كيفاش تبدا القصه من الاول؟ توريه الدار كلها كيفاش؟ اون جينيرال نقترحوا على لي بروبريتير اللي هما ما يبداوش موجودين
sur place. Donc normalement اذا كان le propriétaire عنده le courtier نتاعو اللي هو courtier immobilier كيف انا je représente l'acheteur هو il représente le vendeur. نعم. اذا كان انا نقول للكورتيer مثلا خلي معناها سي هو يمشي يعمل الفيزيت يفتح يشوف وحده ايديالمون واحنا نحضروا علاش الكورتيer هو يعني متكلف يعني pour ne pas avoir de بور نو l'influence. با خاطر لو فوندور ما عندوش الخصوصيات ما عندوش لا فورماسيون اللي باش ينجم يعمل الكونتاكت مع الكليون و سا بو اتر ان اليمون ايريتون دي فوا ينجم الاشتر ما يلقاش راحته يحب يحل مثلا في الكوجينه يحب يحل لي زارموار في البيت النوم باش يشوف يسال سؤالات خاصه الفوندور ما يعرفش يجاوب احنا اون طونك كورتي نعرفوا معناها نجموا نعطيو معناها لافورماسيون في بلاصه الفوندور نبداو بيان سور على علم بالانفورماسيون خاطر فما اون ديكلاراسيون دو فوندور بطبيعتها تكون معمره من شيره الفوندور au meilleur de sa connaissance واحنا à partir de la déclaration هذيك à partir de ce que le courtier qui représente le vendeur خاطر ديما idéalement يبدا عندك un courtier qui représente l'acheteur un courtier qui représente le vendeur باش تحمي حقوق كل واحد معناها le courtier acheteur il faut pas le négliger خاطر il va protéger les intérêts de son acheteur ou le courtier du vendeur il protège les intérêts de son courtier de son client معناها vendeur. دونك فوالا احنا عندنا المعاملات مع بعضنا نعرفوا كيفاش نسالوا معناها الاسئله ونعرفوا احنا بالاكسبيريونس بالطبيعه كي نشوفوا ندخلوا دار نشوفوا اون فيزيت دونك نعرفوا عندنا فكره معناها على ليتا نتاع لي ليو اوكي وفوالا وكيك اون ايفيتك الاحتكاك مع البروبريتير اللي نجم يكون تنجم تقول مثلا ما عجبوش الديكور نتاعك العباد يعملوا فهمتني يقول لك خليه على راحته بور نو با فهمت فوالا هو كل واحد فوالا مثلا اذا مثلا انت عندك الحق يعني كفوندور مش فوندور البيت كفوندور كورتي الزبون نتاعك طون كليون يحب يشوف السقف قداش عمره هذاك لازم بالطبيعه بعد اون فوا شافوا عجبته الدار يحب يقدم يعمل اون اوفر داشا اوكي اون بروميس داشا دونك نعملوا احنا بيان سور لو كورتي نتاعو يحضر معاه البروميس داشا ويحط فيها لي كونديسيون نتاع لانسبكسيون entre autres. اوكي دونك لانسبكسيون عنده 7 ايام مثلا باش يعمل لانسبكسيون يجيب ان انسبكتور كاليفيي فهمتني دونك يفي لانسبكسيون عندك بيان سور عندك 12 يوم ولا 10 ايام pour aller chercher le financement. La préqualification, ça ne veut pas dire que c'est accepté. Bien Donc, sûr, bien sûr. Une fois que l'offre d'achat elle est acceptée, les conditions يبداو كما نقولوا le financement, c'est une des conditions. يلزموا يعطي البنك البروميس d'achat مع la fiche descriptive مع la déclaration du vendeur et à partir de là, البنك تعطيه l'autorisation finale pour l'approbation hypothécaire. نعم. الانسبكتور شنو دوره؟ والانسبكتور باش يقلب الدار يشوف اذا كان شبه مش فيسور ثماش بروبليم دو فوالا فماشي ديزانفلتراسيون دو ما فماشي مثلا بروبليم في البلومبري الكتريسيتي حاجات مهمه يعني بالطبيعه طبعا دونك يعطي ان رابور ايكري بور مونتري شنو الحاجات اللي مثلا يلزمها تصليح والا سا بو يلزمك انتروتيان والا مثلا ولا بيسي لو بري. Bon, baisser le prix, c'est toujours une condition. Il y a quand même des forces, des réparations majeures. À la côté, toi à refaire, ou tu m'as fait belkshbi, tu découvres à l'inspection, à toi tu vas essayer de négocier. Il y a des cas, il y a des problèmes de fondation et tu n'es pas prêt à assumer les frais. Là, tu annules. Bien sûr. Suite à ça, tu annules l'achat. Non. La promesse de vente. قرروا كل شيء. كله تمام الدار عجبتهم مروا على البنك امورهم واضحه بعدين شنو المرحله اللي بعدين باش تصير بون الفايده البنك قبلتهم والانسبكسيون تاع عدد سلامات نعم معناها لي كونديسيون تنحاو دونك وقتها يقعد النوتير اللي هو يلزمو هو اخر مرحله ça peut être dans un mois 2 mois 3 mois tout dépend de l'entente اللي صارت في البروميس داشا ونتعداو للمرحله نتاع النوتير باش يصحوا العقد الشراء. نعم. Donc l'acte de vente يصير عند النوتير en présence نتاع l'acheteur et le vendeur ويصحوا العقد وياخذ المفاتح. عادة النوتير يدفع له اللي باش يبيع الدار والا اللي باش يشري الدار. اللي باش يشري هو اللي يدفع للنوتير les frais du notaire donc اللي هما يداوم entre 1100 1300 1400 حسب التقريب. نعم.
Donc, femme a des cas qui type de promoteur construction neuve, donc ça peut aller jusqu'à 2000 à la khater, c'est le notaire du vendeur khater, dans le cas de construction neuve. Par exemple, des fois, ça peut être un avocat وقت اللي يبدا vente de restaurant, un bien immobilier commercial, donc ça peut être un avocat. Mais أكثرية الوقت في الريزيدentiel, c'est des notaires. C'est des notaires. Ouais. نعم. Le notaire, زادا, il charge quand même femme à des frais que le vendeur doit assumer إذا كان عنده une hypothèque على العقار, نعم. على الpropriété. Donc femme une somme اللي باش il paye خاطر le notaire c'est lui ياخذ الفلوس يخلص القرض اللي كان عند الفوندور. نعم. ويعطي إذا عنده ديون. اللي عنده قرض اللي عنده il faut qu'il rembourse. خلاف القرض أستاذ عرفات. وإذا عنده ديون مثلا من شركات كبار اللي هما حطوا اسمهم على البيت هذيك إنه فات تتباع لازم ياخذوا فلوسهم. اللي موجود عليه حاطط يعني اسمه. النوتير لازم هو اللي يتكلف باش يدفع. هو المسؤول. هو المسؤول يشوف فين فماشي ديزيبوتيك ليغال فماشي قروض فماشي اللي هو موجود. نعم. يبدا محطوط على العقار خاطر كل شيء يبدا مسجل جينيرالمون. نعم. بوبليسيتي واضحه يعني. فوالا. نعم. Donc on enregistre des publicités des droits, يشوف هو il fait c'est le travail du notaire de faire la recherche quoi, نعم. des titres qu'on appelle. ومهما الأيام ومهما الأيام. علاش احنا تحب تقول للجمهور لهنا اللي يتفرج فينا اليوم واللي ناويين وقاصدين ربي ويحبوا يشريوا بيت او بيوت او حتى عماره او حتى كوندو، علاش يختاروا ياسر عرفات؟ ياسر عرفات بالعاتق، عرفات بالعاتق على واحد ثاني. والله هي كيستيون دو كونفيونس. انا بحسب رايي اللي توا عندي اكثر من 15 سنه في الإيموبيليي، واحساسي مع العباد اللي تحت تكلمني ولا تتصل بيا باش تشتغل معايا يجيو على اساس اون كونفيونس. دونك عبد عطيله ثقه فوالا ثقه باش ينصحهم في الشراء بتاعهم. دونك ينصحهم يعطيهم on va dire un avis juridique, pas un avis très معناها كيفاش نقولها قانوني. فوالا معناها تو سكي بروسيدور ليغال تو سكي باش ينورهم يحميهم كيلكو بار وقت اللي يجيو باش يشريو معناها باش يشريو مش جست باش يبيعوا البورسونتاج تاعو. سي با انا هذا سي با خاطر ثم العديد موجود في كل يحبوا يبيعوا اي موجود ما يهتموش باش ينصحوا الزبون تاعهم. انا بور موا كي باش نشري معايا كي نحب نشري الكليون باش يشري حاجه لازم ساتيسفي خاطر باش يسكن فيها الدار قبل كل شيء، ومن بعد 4 سنين 5 سنين باش يكلمني باش نعاود نبيع له الدار. دونك انا يلزمني كي باش نبدا هو كي باش يشري لا بروبريتي يلزم نكون مقتنع بالطبيعه ويلزم يكون فرحان ويلزم يكون يعرف المعلومات الكل اللي على الدار، مش يعرف دي سور بون en sortant des vis cachés. On n'est pas là pour les savoir. Il y a qu'un vice caché, c'est un vice caché. Donc, on peut les protéger par un programme tranquillité. On a des assureurs, des avocats, au fait, يعني avec l'assurance. عرفت الفيز كاشي وقت يعني الفيريفيكاسيون اللي عملوها ما شافوهاش. Voilà. وبعد يطلع صاحب البيت اللي ثم فيها ان بروبليم ان جرو بروبليم. عندكم هنا دي زاسيورونس، حكينا على لي زاسيورونس هذو. Les courtiers Remax. Alors c'est un programme معمول مع Remax مع des assureurs privés où c'est les courtiers participants. Et là je suis participant, je participe à cette assurance-là. Donc pour mes clients acheteurs et vendeurs depuis le début du programme. On a quelques dizaines d'années, je pense, on a ce programme. Il est اسمه tranquillité. Donc tranquillité. Au fait, j'assure l'acheteur ou le vendeur avec des conditions. Parce que si c'est un investisseur, il n'est pas assuré. Si c'est un bien de plus d'1 million et quelques, il n'est pas, c'est 1,5 million, donc c'est pas assurable. Il est propriétaire occupant, des conditions, il s'applique. Donc, إذا كان شرى الدار ولا l'appartement ولا le condo ولا اللي هو وتضح بعد dans les 12 mois. À l'intérieur des 12 mois, l'assurance, elle est à partir de... les conditions sont levées jusqu'à 12 mois de l'achat.
وينجم يكون dans un autre cas مثلا délai désistement يتسمى والا par exemple le vendeur صار له un cas particulier ما عادش باش يبيع ولا حاجه دونك ديما il y a une protection l'assurance هذيا تنجم تعوض les intérêts ولا les dommages اللي صاروا للacheteur. Ou femme aussi les 12 pour les vis cachés. Donc, il s'avère, une fois il a signé, il est propriétaire, ou ça un vis caché, il a découvert qu'il y avait un vis caché, que vis caché, le vendeur, il ne l'a jamais déclaré, ou quand il a fait l'inspection, on ne l'a jamais vu, derrière un mur, femme ça une infiltration d'eau, des gros dégâts, ou il ne l'a jamais déclaré. Peu importe c'est quoi, il y a eu un suicide, il y a eu des morts violentes, un incendie. Donc voilà. Donc cette assurance, on a des avocats qui sont à la disponibilité du client. باش يكلمهم l'acheteur ويستفسر يقول لهم c'est quoi mes recours. Ou femme généralement une procédure qui doit être faite. يعني يلزم يشري هالاسيرونس هذه. L'assurance je l'offre. Le courtier Remax, c'est une bonne question. C'est, au fait, l'assurance, je l'offre. C'est un cadeau que je fais à mes clients, acheteurs et vendeurs. نعم. Quand ça s'applique. Une fois que ça s'applique. إذا واحد مثلا شرى دار كان لاباس عليه يخدم وبعدين صارت له اكسيدون أو حادث أو مرض، ماش اسيرونس هذا؟ Alors c'est عندنا assurance اسمها sécurité اللي bien sûr هو الكونديسيون نتاعها très simple. إذا كان l'acheteur نتاعنا شرى avec un de nos 3 partenaires financiers اللي هما Caisse des Jardins ou Banque Nationale ou BMO, Banque de Montréal. Donc, إذا كان هو شرى مع un de nos partenaires, une fois qu'il est passé chez le notaire ou il s'est accepté, l'acte de vente est signé, il y a 12 mois de protection. إذا كان il perd l'emploi dans le mois suivant, voilà, dans les 2 mois, dans l'année, dans les 12 mois, l'assurance sécurité rembourse ses hypothèques. Pour une période de 12 mois, on va dire. Pour la période de 12 mois qu'il est assuré. Donc, il a déjà cet avantage. Il peut acheter avec Remax avec un de nos partenaires financiers. هل الشركات الأخرى بتاع الإيموبيلي عندهم تقريبا نفس الشيء أو يختلف على قانون ريماكس؟ خاطر ريماكس عندها la structure من الأول, donc elle a toujours été avant-gardiste, elle a toujours été à l'affût de protéger ses clients. Donc, on n'est pas pour rien qu'on est les meilleurs, on est les premiers, au fait, comme agence immobilière. Puis on est formé aussi, à part la formation de l'OASIC, on est encore formé par Remax aussi pour des formations privées. Puis on essaie d'offrir la meilleure sécurité au fait. حاليا هو الموسم، حاليا يلزم يفكروا من توا اللي يفكر وعنده مشروع باش يشتري بيت من يعني يغير من الأجار إلى شراء بيت. يعني هذا الموسم شنو نصيحتك للناس هذوما اللي شاهدوا فينا على التلفزيون؟ Wallah, c'est très simple. Le marché pour les acheteurs, il est très difficile, on va dire, en ce moment, parce que c'est un marché de vendeurs. Donc, il n'y a pas autant de propriétés sur le marché par rapport qu'il y a autant plus d'acheteurs. Mais là, ce qui est intéressant, il y a la depuis très longtemps. Mais les taux d'intérêt sont bas. Pour, on va dire, encore, on est en bas de 3, puis les taux d'intérêt. Donc, c'est le moment. إذا كان واحد ناوي عنده les qualifications باش يشري, il n'y a pas de raison باش يقعد يستنى encore 2 ans, مازال المارشي باش يزيد يطلع. C'est clair. إذا ثم أي سؤال أو يعني يحب يعرف أكثر، ربما أكثر حتى من اللي احنا حكينا عنه، السيد عرفات بالعاتق، ممكن تعطينا رقم التليفون بالطبيعة والعنوان كيفاش يتصلوا بك؟ والله سهل برشا. هو اسمي موجود على الانترنت، على جوجل مثلا تدخل عرفات بلاتيغ بالطبيعه. فما mon site internet, فما تليفون، tout est accessible au fait بالتليفون، على فيسبوك مثلا عرفات بالعاتق باسمي، والجوجل والسيت انترنت، وعلى ريماكس زاده بالطبيعه. دونك مرحبا بكم. Je suis là pour répondre à tous vos questions. شكرا Merci. أخ عرفات. شكرا لك. يعني اللي نورتنا، وخاصة اللي مثل ما قلنا تو هو الموسم، اللي استقبلتنا في المكتب عندك لهنا وعطيتنا معلومات كبيرة باش ننوروا جمهورنا وننوروا خاصة الناس اللي ناويين يحبوا يشتروا
ديار او بيوت او ولا حتى يحبوا يبيعوا زاد خاطر يحب يبيعوا صح. فوالا سا ان مارشي دو فوندور نعم. دونك لو يعني فوندور l'achat et le vente. l'achat et vente بالطبيعه نعم. خاطر لي فوندور سون بريفيليجي توا لي مارشي طلع دونك عندهم ان سارتان افونتاج فهمتني سا ديبون اذا كان ماشي من دار الكوندو ولا باش يشري يبيع الكوندو باش يمشي بيعوا للدار زاد العمارات الكبار وكل بيان شيء سور بالطبيعه كل شيء. لي زيمابل ا والمحلات اي كوميرسيال ريزيدونسيال كل شيء كل شيء ايمابل ا ريفونو نعم نعم. شو رقم الهاتف؟ 514 710 34 80 شكرا يعطيك الصحة اللي نورتنا ونورت جمهورنا باش ياخذوا القرار القرار الأخير هي سي واللي يجي للشارع بيت إن شاء الله. تحياتي. يعيشك. ومهما الأيام ومهما الأيام
واش كتبغيني يا حبيب القلب قولي واش كتبغيني كتبغيني ولا لا كتبغيني ولا لا كتبغيني ولا لا كتبغيني ولا لا كتبغيني يا حبيب القلب ويا حبيب القلب قولي واش كتبغيني يا حبيب القلب قولي واش كتبغيني كتبغيني ولا لا كتبغيني ولا لا كتبغيني ولا لا كتبغيني ولا لا كتبغيني يا حبيب القلب يا حبيب القلب قولي واش انت معي يا حبيب القلب قولي واش انت معي انت معي ولا لا انت معي ولا لا انت معي ولا لا انت معي ولا لا انت معي يا حبيب القلب يا أنا لولية أنا لولية أنا لولية يما ويعذب فيا أنا لولية يما ويعذب فيا أنا لولية يما ويعذب فيا ويمحن فيا أنا لولية أنا لولية أنا لولية يما ويمحن فيا أنا لولية يما ويعذب فيا أنا ويمحن فيا جاني وحده اليوم زعفان ومغروم قال لي يكفيني يما وهرب عليا انا لولية يما ويمحن فيا انا ويمحن فيا جاني وحده اليوم سعفان ومغروم قال لي يكفيني يما وهرب عليا انا لولية يما ويمحن فيا انا لولية يما ويعذب فيا انا لولية يما ويعذب فيا
أخضر وبني فوق الركب مجنني أحمر أخضر وبني فوق الركب مجنني عملتيني بكل الألوان عملتيني بكل الألوان أخدتي عقلي أحمر أخضر وبني فوق الركب مجنني أحمر أخضر وبني فوق الركب مجنني سحرتيني بكل الألوان سحرتيني بكل الألوان أخدتي عقلي مني فوق الركب بشبر ونص خليتيني بريقي غص فوق الركب بشبر ونص خليتيني بريقي غص شقيتي قلبي بالنص شقيتي قلبي بالنص وحني ولا تخاف علي ابني جنني أحمر أخضر ابني سألتيني كل الألوان أخدتي عقلي مني غرامك لوعت قلوب العاشق في أمره مغلوب غرامك لوعت قلوب العاشق في أمره مغلوب جمالك دوبت قلوب جمالك دوبت قلوب وانت بتمشي بدمك ابني جنني أحمر ضلك بالي لا تروحي لا تشفى فيك جروحي ضلك بالي لا تروحي لا تشفى فيك جروحي بهديتي قلبي وروحي بهديتي قلبي وروحي شيل عيونك يا عني ابني جنني سحرتيني بكل الألوان سحرتيني بكل الألوان أخدتي عقلي مني أخدتي وين يوه كيفك يا سندي وين يوه كيفك يا زلمة وين يوه شو نسيت العشرة وين يوه لك زحلي بلدي كيفك يا سندي كيفك يا زلمة شو نسيت العشرة وين
الأيام ومهما الأيام. السادة المشاهدين، عودة معكم في هذه اللحظات الأخيرة. نشكر كل من تابع هذا البرنامج العربي والمغاربي. مشكور ضيفنا الأخ عرفات بالعاتق اللي قدم لنا نصائح ثمينة للشراء أو لبيع البيوت والمتاجر بجميع أنواعها. موعدنا معكم الحصة القادمة إن شاء الله. شكرا كذلك حتى اللي شاركوا معنا في هذه المنوعات الغنائية. ألف تحية لكم، وألف تحية كذلك للأولاد الصغار اللي يتحصلوا على الجائزات الثلاثة. تحية للجميع. موعدنا معكم في حصة قادمة إن شاء الله من التلفزيون العربي والمغاربي من مدينة مونتريال قناة إيسي. تحية من كل فريق هذا البرنامج. إلى اللقاء في الحصة القادمة إن شاء الله. وعدنا أرضك يا بلدنا